السلام عليكم ورحمة الله، معاكم آلاء محمود، والنهاردة هنعمل كوسة بشاميل. الكوسة البشاميل هي أكلة رهيبة، طعمها حلو جدا جدا. لمحبي الكوسة فهم هيحبوها، وحتى لو مش من محبي الكوسة، أنا ما كنتش باكل كوسة نهائي لحد ما دقت الكوسة البشاميل. فبتحبوا الكوسة أو ما بتحبوش الكوسة، تعالوا نعمل مع بعض كوسة بشاميل علشان أكيد هتعجبكم. وعشان هي خطواتها كتيرة شوية، يلا نبتدي على طول من غير كلام كتير بقى. هنجيب طاسة سخنة ما بتلزقش عشان نعصق فيها اللحمة. علشان نستخدم دهون أقل في تعصيج اللحمة ننزل باللحمة الأول، فاحنا جبنا طاسة سخنة أو طاسة وسخناها وحطينا عليها رشة زيت بسيطة قوي. رشة زيت بسيطة، كده كده اللحمة هتنزل الدهون بتاعتها. هنقعد بقى نقلب اللحمة في الطاسة السخنة لحد ما اللون بتاعها يتغير. لما تكون كلها لونها اتغير ونزلت خلاص شوية الدهون اللي فيها أو السوائل اللي فيها، ساعتها نبتدي ننزل البصل. أنا معايا دلوقتي بصل مقطع صغير وتوم متقطع صغير. هنزل الأول البصل بس في المية اللي نازلة من اللحمة دي، وهديله تقليبة في المية كويس قوي قبل ما أبدأ أقلبه مع اللحمة المفرومة. فاحنا دلوقتي خلاص خدت اللحمة خدت لون او غيرت لونها، وبعدين نزلت البصل اديته تقليبة في المية اللي نزلت من اللحمة، وبعدين هنقلبهم كلهم مع بعض. بعد ما قلبناهم كلهم مع بعض خدوا تشويحة كده سريعة، هوسع برضو حتة وتنزل فيها المية بتاعت اللحمة واحط فيها التوم اللي مقطعاه. هنقلبهم مع بعض كويس قوي، وهوريكم هحط ايه دلوقتي بقى معاها. انا لما بعمل كوسة محشي، باخد قلب الكوسة واشيله في الفريزر لان هو مفيد جدا جدا، وما بحبش احطه في المحشي من تحت كده في الحله علشان محدش بياكله. لكن لما بحطه جوه اللحمه المفرومه لما بعمل كوسه بشاميل، فبتاكد ان هو اتاكل مع وسط الاكل وفي نفس الوقت استفدنا بيه، وطعمه ما بيبانش لان هو اصلا ملوش طعم قوي، لكن فوائده كتيره. فاللي انا حطيته دلوقتي ده هو قلب الكوسه لما كنت بعمل محشي وشيلته في الفريزر. هحط دلوقتي عليهم ملح وفلفل اسود ورشة قرفة ورشة بابريكا، بس كده واديهم تقليبة. انا عايزة اقول لكم ان كل المكونات بكل تفاصيلها هتلاقوها في صندوق الوصف تحت. بعد ما حطينا التوابل هنقلبهم مع بعض تقليبة كويسة. اول ما نوصل للمرحلة ان خلاص كلهم اتقلبوا مع بعض ومفيش مية تحت، خلاص هتلاقوا السوائل اللي في اللحمة نشفت وهي ما فيهاش اي لون احمر او بينك، خلاص كلها لونها اتغير. كده تمام. دلوقتي ممكن نزود عليها كوباية مية. الكوباية دي اختياري لكن بتدي طعم حلو، يعني بتخلي اللحمة تستوي بطريقة احسن شوية. فانا حطيت عليها دلوقتي كوباية مية وهديها تقليبة مع بعض، وبعدين اغطيها واوطي النار للنص. نوطي النار للنص ونخليها تستوي حبة صغيرين، وقبل ما تستوي تعالوا نقطع مع بعض الكوسة. بس قبل ما نقطع الكوسة، لو لسه ما عملتوش لايك للفيديو زي دلوقتي اعملوا لايك للفيديو واعملوا سبسكرايب ودوسوا على الجرس الصغير عشان يوصلكوا كل جديد اول ما انزله. الكوسة بقى، الكوسة خلاص غسلتها ونشفتها كويس وزي الفل. الكوسة في طريقتين جربتهم في الكوسة بشاميل. الأول طريقة إن أنا أقطعها دواير كده بالعرض بتبقى دواير، طريقة تانية إن أنا أقطعها شرايح بالطول. طبعا في الطعم مش فارقة، الاتنين زي بعض. لكن النهاردة هعملها إن هي متقطعة شرايح بالطول. أول حاجة هعملها إن أنا هشيل الجنبين بتوعها وهبتدي أقطعها شرايح بالطول. عايزين نركز في حاجة مهمة واحنا نقطع الشرايح، إن الشرايح ما تكونش رفيعة قوي علشان بعد شوية هتشوفوا لما نيجي نشوحها لو رفيعة قوي هتتهري مننا. فاحنا محتاجين ان يكون الكوسة او شريحة الكوسة يكون فيها سمك شوية، لكن برضو مش تخينة قوي علشان ما تطولش معانا في السوا. فزي ما هتشوفوا دلوقتي هقطع كل الكمية بنفس الطريقة بحيث ان هي تكون شرايح متوسطة السمك. هجيب طبق بقى واحط فيه اللي انا قطعته على جنب لحد ما اخلص باقي التقطيع، واوريكم في الاخر هعمل ايه في الجناب. الجناب بتاعت الكوسة ممكن نسيبها عادي وممكن برضو نشيلها. بمعنى اول شريحتين، يعني دي كده الكمية كلها خلاص خلصتها. اول شريحة واخر شريحة اللي هي الشريحة الرفيعة قوي الخضرة دي شيلوها عشان مش بتبقى، يعني لو استعملت كوسة اللي هي الخضرة الغامقة دي شيلوا منها شريحة رفيعة.
لكن لو مستخدمين الكوسة اللي هي الفاتحة مش لازم تشيله قوي من البداية والنهاية، الخضرة دي بتبقى قشرتها أتخن شوية. تعالوا بقى نرجع تاني للحمة المفرومة. اللحمة المفرومة قبل ما قطعت تقريبا 4 أو 5 كوسات دول كانت خلاص اللحمة استوت. عشان كده بقولكوا الطريقة دي بتخلي اللحمة تستوي بسرعة جدا ومبتاخدش وقت في السوا، وبتطلع برضو السوائل فيها حلوة علشان المية اللي حطيناها. هنجيب بقى أي بولة خارجية ونحط فيها نشيل فيها اللحمة المفرومة اللي عصجناها. لو انتوا من محبين تستخدموا كذا طاسة أو كذا حلة ممكن تسيبوها وتستخدموا حاجة تانية، لكن أنا بحب أستخدم تقريبا كله في نفس الحاجة أو حاجتين بالكتير. فهشيل اللحمة المفرومة من الطاسة واستغل شوية دهون من اللحمة، فمش هغسل الطاسة بعد ما اشيل منها اللحمة المفرومة. هنزل عليها بحتة زبدة، حوالي معلقة كبيرة من الزبدة، يعني معلقة ونص كبيرة من الزبدة هتكون كفاية. وبعد ما تسيح الزبدة كويس، لكن هي ساحت كويس، هبتدي أرص عليها شرايح الكوسة. الشرايح عايزاها تتشوح تاخد لون من الجنبين وفي نفس الوقت ما تتهريش مني، علشان كده قلنا نعمل الشرايح تخينة ما تبقاش رفيعة قوي. بعد ما هرص شرايح الكوسة هرش عليها رشة ملح ورشة فلفل اسود، حاجة بسيطة قوي قوي يعني، لان احنا كل حاجة عاملينها فيها ملح وفلفل، فاحنا مش عايزين نزود قوي عشان ما تبقاش مالحة مننا. بعد ما الجنب يتحمر هقلبها الناحية التانية وارجع في الجنب التاني ارش برضو رشة ملح ورشة فلفل اسود. الكلام ده هعمله طاسة وطاسة لأ، بمعنى ان احنا هنحط دلوقتي اهو على دول ملح وفلفل اسود، الطاسة اللي بعدها لما نيجي نشوح الحبة اللي بعدها مش هنحط حاجة عليهم، ولكن اللي بعدها هنرجع تاني نرش ملح وفلفل اسود، علشان دول اصلا هينزلوا شوية ملح وفلفل في الطاسة، فاللي بعدهم هياخدوا منهم الطعم، لكن اللي بعدهم هيكونوا محتاجين ملح وفلفل تاني فهنرشهم. ونفس الكلام في الزبدة، الزبدة بزودها قطعة، طاسة وطاسة لأ، يعني دي الطاسة التانية هحط فيها برضو شرايح الكوسة عشان تتشوح من الجنبين، لكن مش هزود زبدة ولا هزود ملح وفلفل. دي بقى الطاسة الأخيرة، خلاص كده حمرت كل الكمية أو شوحتها من الجنبين. زي ما انتم شايفين كده الكمية جاهزة، فاضل لنا آخر حاجة وهو صوص البشاميل. صوص البشاميل هعمله 4 معالق سمنة أو زبدة زي ما تحبوا، بس أنا النهاردة مستخدمة سمنة، السمنة تبقى أحسن. فهنحط 4 معالق سمنة وهننزل عليهم ب4 معالق كبار من الدقيق، وعايز نتأكد ان الدقيق اتحمر كويس. الدقيق بيحتاج يستوي قبل ما يتزود له اي سوائل، علشان طعمه ما يكونش واضح قوي في الصوص او في الشوربة او في اي حاجة بنعملها بالدقيق. قبل ما ننزل السوائل نتأكد ان الدقيق اتحمر كويس في السمنة. البشاميل عموما زي ما معظمنا عارفين انه بيتعمل 1 لواحد، يعني لو حطينا 4 معالق سمنة هنحط 4 معالق دقيق، هنحط 4 كوبايات من اللبن. لكن لو حد بيحبه يبقى الأكل بيعمله اللي محتاج صوص بشاميل يكون جوسي بزيادة، أو يعني سواء البشاميل بتاعه يكون خفيف شوية، هنزود كوباية لبن ويبقى 5. فدلوقتي أنا بعد ما حمرت 4 معالق دقيق في 4 معالق سمنة، هبتدي أنزل باللبن، دول 4 كوبايات لبن. هحط اللبن بالراحة، هننزل بالتدريج علشان مش عايزة الدقيق يكلكع مننا، فهبتدي أنزل اللبن واحدة واحدة. دول 4 كوبايات، نقول تاني 4 كوبايات، ونجيب بقى الويسك ونحاول نقلبهم كويس قوي مع بعض علشان مش عايزين الدقيق يكلكع. البشاميل انتوا عارفين سهل قوي يكلكع، فنخلي النار من متوسطة إلى قليلة. اللي أنا حطيتها دلوقتي من غير ما أوريكوا دي هي مرقة، دي مرقة فراخ. حطيت مرقة بتدي طعم حلو قوي للبشاميل، لكن هي اختياري، فاحنا ممكن الاستغناء عنها، لكن انا بحب ازودها في البشاميل. وبعدين انا بقى عايزاه يكون خفيف شوية، فهحط عليه كوباية 5. يبقى كده استخدمت 4 معالق سمنة و4 معالق دقيق، وحطيت 5 كوبايات من اللبن. لو عايزين البشاميل تخين بنحط 4 كوبايات، لو عايزين بشاميل خفيف شوية بنحط 5 كوبايات اللي بتزود كوباية.
وحطيت عليهم ملح وفلفل اسود، فلفل ابيض مش فلفل اسود. حطيت عليهم دلوقتي ملح وفلفل ابيض وقلبتهم مع بعض. الخطوة الجاية دي بقى مهمة قوي، انا بحب ازود على البشاميل قشطة. قشطة بوك دي لو فاكرين استعملناها في الحلويات وكان طعمها تحفة. انا بحب ازودها جدا على البشاميل او على الحاجات اللي فيها وايت صوص، فهي اوبشنال او اختياري. لكن يعني برجحها وبشدة لان هي بتدي طعم كريمي كده للصوص، بيبقى حلو قوي. فانا زودت دلوقتي واحدة علبة كريمة قشطة اللي هي قشطة بوك، وقلبتهم مع بعض لحد ما احس ان كله تناغم مع بعض واوصل للقوام اللي انا عايزاه. القوام البشاميل طبعا لما بيبرد بيتقل شوية، بس برضو قوام البشاميل هو حاجة لكل واحد اختياره. يعني عايزين القوام يتقل شوية استنوا عليه وافضلوا قلبوا على النار هادية. لو عايزين القوام ده بالنسبة لكم مظبوط او هيتقل شوية كمان بعد ما يبرد، يبقى نقفل عليه وكفاية كده. كده احنا معانا البشاميل جاهز، الكوسة متشوحة وجاهزة، ومعانا اللحمة المفرومة كمان متعصجة وجاهزة. الوقت بقى المفضل بالنسبة لي في الوجبات دي ان انا ارصهم مع بعض. اول حاجة هحط تحت طبقة بشاميل حلوة. نقول تاني واحنا بنرص كده، انا بحب البشاميل يبقى كتير جدا ويبقى كمان جوسي قوي. فعدد مرات صوص البشاميل اللي تحطوها بين الطبقات هي حاجة اختيارية. فانا حطيت دلوقتي طبقة من تحت، وبعدين هحط شرايح الكوسة اللي انا شوحتها دي، هحاول ارصها بالطول علشان تبقى تقطيعها اسهل. وفي الجنب كده هحط الشرايح اللي هي الرفيعة اللي هي مثلا قطعت منا واحنا بنقطع الكوسة، حتة فلتت مننا كده يعني. المهم ان هي الطبقة اللي تحت هي اهم طبقة، ان هي تكون فولي كفرد او متغطية تماما بالكوسة، حاولوا ما تسيبوش فيها فراغات. بعد ما حطينا خلاص شرايح الكوسة، خلاص حطينا طبقة كاملة تحت، هحط عليها بشاميل تاني. آه لو مش بتحبوا الحاجة تبقى جوسي جدا ما تحطوش بشاميل هنا، حطوا كوسة لحمة مفرومة، كوسة وبعدين بشاميل فوق. لكن زي ما انا قلت انا بحب البشاميل يبقى كتير ويبقى كريمي ويبقى سايح كده في الاكل، فانا بحط بين كل طبقة والتانية ايا كانت الطبقات اللي هستخدمها بحط بينهم صوص البشاميل. بعد كده حطينا صوص بشاميل، وبعد كده حطينا كوسة، وبعدين حطينا بشاميل تاني، وبعدين حطينا طبقة لحمة مفرومة. هنفرد طبقة اللحمة المفرومة في طبقة متساوية عشان متبقاش حتت فيها كتير وحتت لأ. فهنفرد اللحمة المفرومة على الصينية كلها، ونرجع تاني بعد اللحمة المفرومة هحط بشاميل تاني. بشاميل دي الطبقة التانية دي اللي هي الطبقة الاختيارية، فهحط بشاميل تاني، وبعد كده كوسة تاني، وبعدين بشاميل تالت أو رابع أو خامس مش فارقة. المهم عدد طبقات صوص البشاميل هي حاجة اختيارية جدا، بس أنا عشان البشاميل ده بجد بجد طعمه حلو جدا، جربوه بالطريقة دي بالقشطة بالمرقة بالكلام ده، هو هيتلاقوا طعمه مختلف وطعمه حلو جدا جدا جدا. بعد ما غطيت كمان طبقة أخيرة بالكوسة، هنزود طبقة بشاميل على الوش وندخله الفرن. دخلته الفرن على 350 لمدة نص ساعة، وبعدين شغلت الشواية من 10 ل 12 دقيقة. خلوا عينيكوا على الشواية على حسب اللون اللي انتوا حابين توصلوا له. فهو في الفرن على 350 لمدة 12 دقيقة، من 10 ل 12. دي شكلها بعد ما طلع. اللي بيحب ياكل البشاميل جوسي جدا وسايح ورهيب ياكلها وهي سخنة، اللي بيحبها تكون مسكت نفسها كده بتبقى قطعة بتتقطع يستنى لما تبرد. لما تبرد خالص طبعا البشاميل هيتقل. انا ملحقتش حتى اصورها لما بردت عشان بس اوريكم قد ايه كانت تحفة. احنا كلناها وهي سخنة مولعة وكانت طعمها يجنن، فلأول مرة ملحقتش أصور القطعة. فجربوا الطريقة دي هتعجبكم قوي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتيرن on notifications.